بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وجميع صحبه والتابعين. أما بعد، هذا هو المجلس الثاني في شرح متن سفينة النجاة للشيخ العلامة سالم بن سمير الحضرمي رحمه الله، ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رضي الله عنه: كتاب الطهارة. فصل: علامات البلوغ 3: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، والاحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين، والحيض في الأنثى ل9 سنين. هذا الفصل معقود لبيان أن العلامات الدالة كل واحدة منها على بلوغ الإنسان حد التكليف 3. الأولى ذكرها بقوله: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، أي أن يمضي على الصبي أو الصبية من بعد انفصال جميع بدنه 15 سنة قمرية تحديدية. ثم قال: والاحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين، أي أن الثانية من علامات بلوغ الصبي والصبية خروج المني بعد إكمالهما 9 سنين قمرية. والاحتلام مأخوذ من الحلم بضم الحاء وسكون اللام، وهو ما يراه النائم في نومه، والمراد هنا أمر خاص وهو الإمناء. ثم ذكر العلامة الثالثة بقوله: والحيض في الأنثى ل9 سنين، أي أن تحيض بعد أن تمضي عليها 9 سنين قمرية تقريبية، فلا يضر نقصان ما لا يسع حيضا وطهرا، وهو ما دون 16 يوما. والحيض دم جبلة يخرج من أقصى رحم المرأة على سبيل الصحة وفي أوقات مخصوصة. ثم قال رحمه الله: فصل: شروط إجزاء الحجر 8: أن يكون ب3 أحجار، وأن ينقي المحل، وأن لا يجف النجس، وأن لا ينتقل ولا يطرأ عليه آخر، وأن لا يجاوز صفحته وحشفته، وأن لا يصيبه ماء، وأن تكون الأحجار طاهرة. هذا الفصل معقود لبيان شروط إجزاء الاستنجاء بالحجر. والاستنجاء هو إزالة الخارج النجس الملوث من الفرج عن الفرج بماء أو حجر. والمراد بالحجر هنا كل جامد طاهر قالع غير محترم، فلا يجزئ النجس ولا غير القالع لملوسته أو رخاوته مثلا، ولا المحترم ككتب العلم الشرعي وآلته، والمطعوم كذلك. وحكمه الوجوب من كل نجس ملوث، والندب من الخارج الجامد غير الملوث، والكراهة من خروج الريح، والإباحة من العرق، والحرمة مع الصحة كأن يكون بماء مغصوب، ومع عدم الصحة كأن يستنجي بمحترم كثمرة. وأفضل كيفيات الاستنجاء الجمع بين الماء والحجر، بأن يبدأ بالحجر ثم يتبعه بالماء، فإن أراد الاقتصار على أحدهما فالماء أفضل، لأنه يزيل العين والأثر. ولو بدأ بالماء وأراد أن يستنجي بعده بالحجر لم يسن له ذلك لعدم الفائدة. وإذا استنجى بالماء سن تقديم قبله على دبره وعكسه في الحجر. وقوله رحمه الله: شروط إجزاء الحجر 8، أي أن شروط إجزاء الاستنجاء بالحجر إذا اقتصر عليه 8. الأول: أن يكون ب3 أحجار، أي ب3 مسحات لا أقل، فتعدد الأحجار ليس بقيد، فلو مسح ب3 أطراف لحجر مرتبة، أو مسح 3 مسحات بطرف واحد من حجر واحد، بأن يغسله وينشفه بعد كل مسحة كفى. والثاني ذكره بقوله: وأن ينقي المحل. المراد بالمحل هنا الصفحة، وهي ما ينضم من الأليتين عند القيام، والحشفة وهي رأس الذكر، وظاهر فرج المرأة. والمعنى أن الثاني من شروط إجزاء الاستنجاء بالحجر
أن ينقي المستنجي المحل، أن ينظفه بحيث لا يبقى ما لا يزيله إلا الماء أو صغار الخزف. والثالث ذكره بقوله وألا يجف النجس، أي فإن جف كله أو بعضه بحيث لا يقلعه الحجر تعين الماء. ثم قال وألا ينتقل، أي أن الرابع من شروط إجزاء الاستنجاء بالحجر ألا ينتقل الخارج عما استقر فيه عند الخروج، وإلا وجبت إزالته بالماء كسائر النجاسات. وخامسها بقوله ولا يطرأ عليه آخر، أي ألا يختلط بالخارج ماء أو تراب أو نجس آخر، فإن اختلط به تعين الماء. وقوله وألا يجاوز صفحته وحشفته، أي أن السادس من شروط إجزاء الاستنجاء بالحجر ألا يجاوز الغائط صفحة المستنجي، والبول حشفته إن كان ذكرا، ويزاد ألا يدخل مدخل الذكر في الثيب، وفي البكر ألا يجاوز ما يظهر عند قعودها، وإلا تعين الماء. ثم قال رحمه الله وألا يصيبه ماء، أي أن السابع من شروط إجزاء الاستنجاء بالحجر ألا يصيب الخارج ماء ولم يكفي لتطهيره، فلا يجزئ الحجر حينئذ بل يتعين الماء. وختم الشروط بقوله وأن تكون الأحجار طاهرة، أي أن الثامن من شروط إجزاء الاستنجاء بالحجر طهارة الأحجار المستنجى بها، فلا يصح بالنجسة ولا بالمتنجسة. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد. هذا ختام المجلس الثاني في شرح متن سفينة النجاة للشيخ العالم سالم بن سمير الحضرمي رحمه الله، نفعنا بعلومه في الدارين آمين.